العمل على تقليص دور جهاز أمن الدولة في حياة المواطن العادي، بحيث يقتصر دوره على مكافحة الإرهاب فقط بقدر الإمكان لاستتباب الأمن في البلاد وتحسين صورة جهاز الشرطة ودفع الجهاز لحسن معاملة المواطنين، إعادة الثقة بين المواطن وبين أفراد الشعب وبين رجال الشرطة، العمل على تقليص دور جهاز أمن الدولة في حياة المواطن العادي، بحيث يقتصر دوره على مكافحة الإرهاب فقط، ما يتدخلش في الأعمال الإدارية بالنسبة للموظفين وبالنسبة للتعيينات وما خلافه. هذا وقد أجرى فريق من النيابة العامة بقنا وسوهاج تفتيشا لمقري أمن الدولة في المحافظتين، حيث قام بالتحفظ على الوثائق الموجودة بهما وتسليمهما للقوات المسلحة. كما قامت القوات المسلحة بالتحفظ على عدد من مقار أمن الدولة في عدة محافظات بعد تحذيرات عدة من تعرض الوثائق والملفات الموجودة بداخلها للإتلاف المتعمد. وكان محتجون قد حاولوا أمس اقتحام مقر أمن الدولة في لابغلي وشبرا الخيمة وبني سويف، كما اقتحم آخرون مقر الجهاز في مدينة شبين الكوم بالمنوفية، أفادوا بعثورهم على بعض الأوراق والملفات المحروقة. يذكر أن عددا من المواطنين قاموا قبل يومين باقتحام مقر أمن الدولة بمدينة نصر، وحاصروا مقار الجهاز في 6 أكتوبر والإسكندرية وغيرها من المحافظات، مطالبين بحل جهاز أمن الدولة والتحفظ على المستندات الموجودة داخل مقاره.